السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا مرة أخرى في الجزء الثاني من درس كالكول دانتيغرال. إذا قبل ما نمشي لي بروبريتي ونشرحهم ونعطيكم لي زيكزامبل، غنعطيكم واحد الغومارك اللي خصكم تردوا ليها البال مزيان، حيت تقدر تحتاجها تستعملها في التمارين أو لا يقدر تصادف معها. إذا هما جوج ديال الملاحظات ياك. الملاحظة الأولى، شوفوا معايا، إلا عندي واحد لانتيغرال اللي غنسميه أ من أ حتى ل بي اف دو إكس. هنا بطبيعه الحال الا سولتك شنو هو الفاريابل، شنو هو المتغير، غتقول لي اكس. باين اوكي واضح، المتغير هو اكس. ولكن دابا راه من حقك تبدل داك المتغير بشي متغير اخر، بحال مثلا تي ولا شي حاجه اخرى من غير اكس. اوكي، اذا هذه الملاحظه الاولى، يعني on peut remplacer la variable x par n'importe quel autre. اشنو كنقصد؟ هاد القضيه هادي ولا هاد العجبه هذا يمكن لك دير مثلا داك الانتيغرال من ا حتى ل بي ديال اف دو اكس دي دو اكس. يمكن لك تشونجي داك الفاريابل بشي متغير اخر، مثلا تي، ولكن ملي كندير هنا تي خصني ندير دي دو تي او لا شي متغير اخر من غير تي، مثلا شي حاجه اخرى، مثلا تيتا الا بغيت تيتا، او لا ايغريك او لا اش. المهم ملي كتبدل المتغير خص تكون دي ديال داك المتغير، يعني اف ديال داك المتغير دي ديال داك المتغير، يعني ماشي بالضروره تخدم غير باكس. اوكي، هذه الملاحظه الاولى. الملاحظه الثانيه، شنو هي الملاحظه الثانيه؟ كما قلت، ها الملاحظه الاولى، ها الثانيه. الا عندي واحد لانتيغرال اللي غنسميه مثلا نيت ا، لانتيغرال من ا حتى ل ا، من ا حتى ل ا، يعني ماشي حتى ل بي، حتى ل ا. هذا اوتوماتيكيا غنعرف شحال كيساوي بلا ما نحسبو، بلا ما تعذب راسك تحسبو. علاش؟ حيت عندك هنا ا وعندك هنا ا، يعني كيتشابهوا. هذا غيساوي ديريكت زيرو بلا ما تحسبو، كما قلت، بلا ما دير دوك تقلب على البريميتيف وتعوض وتشوف شحال كيساوي. اوتوماتيكيا زيرو. علاش؟ حيت حنا ديجا حسب القاعده ولا داكشي اللي شفنا في الدرس، هاد الانتيغرال هذا كيساوي اف ديال ا موان اف ديال بي، ولكن هنا كاينه ا بلاصه بي، يعني غتكون عندك اف دو ا موان اف دو ا هكا. البريميتيف ديال اف هي كروند اف ديال ا موان اف دو ا. داكشي علاش عرفت واش غيعطيني زيرو ديريكت، يعني هادو الا كانوا متشابهين ديريكت اوتوماتيكيا كتساوي زيرو. من بعد غنوريكم فين غنحتاجوها هي وديك الاخرى، ديك الملاحظه الاخرى. يلا نمسح الصبور ونعاودو نتلاقاو. اذا دابا غندير واحد التمرين اللي عندكم في الكتاب المدرسي. عندنا لانتيغرال ا الى لانتيغرال بي باش نعرفوا الطريقه ديالهم وكيفاش كنستعملوا دوك القواعد ديال لي بريميتيف. فقط ملاحظه بالنسبه لي بريميتيف، كما كتلاحظوا هما الاساس ديال لي زانتيغرال، يعني ما يمكنش تحسب شي انتيغرال بلا ما تعرف البريميتيف ديال ديك الداله اللي كتحسب ليها الانتيغرال ديالها. اوكي، اذا حاولوا تشاهدوا دوك لي فيديو الخاصه بلي بريميتيف اللي شرحناهم بطبيعه الحال بالتبسيط باش تفهموهم مزيان. عاد تبع معايا هذا الدرس هذا. يلا نمشيو للمثال الاول هذا. اوكي، اذا غندير هذه غنسميها اف باش نبقى ندير كروند اف. اون بوز اف دو اكس كتساوي اكسبونونسيال على اكسبونونسيال دو اكس زائد واحد. بطبيعة الحال هذه راه متصلة على المجال صفر واحد. علاش؟ حيت هي خارج دالتين متصلتين، يعني دابا ما كندويوش على الاتصال. اوكي، اذا كما قلت داك لانتيغرال ا اللي هو من زيرو حتى لواحد واللي سميناه اف دو اكس، داك التعبير كيساوي لانتيغرال من زيرو حتى لواحد ديال اكسبونونسيال على اكسبونونسيال زائد واحد. انا غير اختاريت نسميها اكس. واش مفهومه الاخوان؟ اف دو اكس. علاش؟ باش في الاخر نبقى ندير اف كبيره ديال واحد ناقص اف كبيره ديال زيرو، ما نبقاش نعوض ديريكت. اما انت راه يمكن لك تحسب ديريكت من هنا الحساب ديريكت. اذا خاصني البريميتيف ديال هذه. اوكي، البريميتيف اش من قاعده غنستعمل؟ القاعده ديال U
بريم على يو. شنو هي البريميتيف ديالها؟ هي الالين لا فالور ابسولو ديال يو بلس سي. صافي. اذا هذه قاعده في الدرس ديجا كنت شرحتها. اذا انا غنحاول نخرج من هاد التعبير هذا ولا من هاد الداله هذه غنخرج منها هاد الداله الاخرى اللي هي البريم على الداله. الا حسبت البريم ديال المقام شحال غتساوي البريم ديال المقام؟ غنجي لهنا غنحسب البريم ديال المقام شحال كتساوي؟ هي اكسبونونسيل. علاش؟ حيت الاكسبونونسيل بريم هو نفسه ولكن واحد بريم هي زيرو. اذا كنلاحظ بان الاكسبونونسيل كيساوي هذا التعبير غنبدلو وغندير من زيرو حتى لواحد. غنحيد دابا هاد الاكسبونونسيل وغنحط بلاصتو اكسبونونسيل زائد واحد بريم اللي كيساوي لي اكسبونونسيل كما شفنا في ديك السبوره على اكسبونونسيل دو اكس زائد واحد. علاش لو سيور؟ باش نوصل لهاد القاعده هادي. عندي دابا يو بريم على يو، يو بريم على يو، يو بريم على يو. اذا شنو هي البريميتيف؟ بطبيعه الحال البريميتيف كنديرو بين معقوفتين هنا من زيرو حتى لواحد. البريميتيف ديال هذه هي الالين اللوغاريتم القيمه المطلقه، ولكن بلا ما ندير القيمه المطلقه حيت عرفت واش هذا موجب. الا عرفتي داك التعبير اللي غيكون الوسط ديال الين موجب صافي حيد داك التقاشر ديال القيمه المطلقه. من بعد شنو غندير؟ غنحسب اف دو ا موان اف دو بي، يعني اف ديال واحد ناقص اف ديال زيرو. كملاحظه كون ما سميتش هاد التعبير هذا اف دو اكس راه ما منحقيش ندير اف ديال واحد ناقص اف ديال زيرو، غنعوض ديريكت. واش مفهوم؟ الا سميتو جي غندير جي ديال واحد ناقص جي ديال زيرو. غنحسب الصوره ديال صفر شحال الصوره ديال واحد، يعني غنعوضوا لي زيكس بواحد غتعطيك اسيدي. غنكتبها بلون اخر غتعطيك الالين او اس واحد اللي هي نيت او زائد واحد. ها الصوره ديال واحد ناقص الصوره ديال صفر. شحال غتساوي الصوره ديال صفر؟ الا عوضت لي زيكس بصفر الاكسبونونسيال ديال صفر هي واحد، او اس صفر هي واحد، اي حاجه او صفر هي واحد زائد هاد واحد الاخر هي جوج. وهنا عاوتاني عندك الالين ديال ا موان الين دو بي كتساوي الين دو ا سور الين دو بي. قاعده الالين ديال ا ناقص الالين ديال بي كتساوي الالين ديال ا على بي. هذا الشيء شفناه في الدرس ديال الالين. اذا هذا العجب هذاك هكا كنديروا ليه غنمسح السبوره ونعاودوا نتلاقاو. اذا دابا غنمشيو ليكزومبل بي. اذا غنحسبوا هاد الانتيغرال بي بطبيعه الحال نفس الانتيغرال ديال ا، يعني من زيرو حتى لواحد. دونك اون بوز. دابا غنسميها جي دو اكس اللي كتساوي اكسبونونسيال دو اكس ديفيزي بار اكسبونونسيال بلس 1 على بويسونس 2. دائما كندير اون بوز يعني كنسميها بشي سميه باش في الاخر نبقى ندير كروند جي ديال واحد ناقص كروند جي ديال زيرو كما درنا في ديال ا. دونك اسيدي داك الانتيغرال بي اللي هو من زيرو حتى لواحد ديال جي دو اكس، حيت دابا هذاك سميناه جي دو اكس، واللي كيساوي الانتيغرال من زيرو حتى لواحد اكسبونونسيال على اكسبونونسيال زائد واحد على بويسونس 2 دي دو اكس. دابا شنو خاصني البريميتيف، حيت الا لقيت البريميتيف صافي غنقدر نحسب هاد الانتيغرال هذا. اذا غنخليه هنا بلاصتو. غنجي لهاد السبوره هادي نشوف بعدا اش من قاعده غنستعمل، ماشي بحال القاعده اللي استعملها في الانتيغرال ا. علاش؟ حيت هادي فيها البسط والمقام، فعلا فيها البسط والمقام، ولكن علاش بالضبط استعملت يو بريم على يو؟ حيت هاد المقام هذا الاس ديالو واحد، ولكن كما كتلاحظوا هنا الاس ديال المقام جوج. اذا ما نحقيش نستعمل ديك القاعده ديال يو بريم على يو. اش من قاعده غنستعمل؟ هادي ها هي يو بريم فوا يو على بويسونس ان، لي البريميتيف ديالها هي يو على بويسونس ان بلس 1 ديفيزي بار ان بلس 1 بلس سي. يلا دابا غتردوا معايا البال عفاكم كيفاش غنخرج منها هاد القاعده بالنسبه لهاديك الجي. عندك اسيدي جي دو اكس كتساوي اكسبونونسيال على اكسبونونسيال زائد واحد أس 2، وهنا راه من حقي باش نطلع هذا المقام للفوق، ولكن غتبدل الاشاره ديال الاس، يعني غتولي اكسبونونسيال بلس 1 على بويسونس موان 2. مزيان. اذا كما قلت انا ديما غنحاول نخرج منها البريم في الداله اس عدد. بالنسبه لهادي غنشوف البريم ديال داك اللي مرفوع بالاس، قلنا شحال كتساوي البريم ديال اكسبونونسيال زائد واحد؟
هذه كتساوي اكسبونونسيال. ديما كتاخذ البريم بلا الاس، كتاخذ البريم كما لاحظتوا ما خديتش ناقص جوج، كناخذ غير هذاك اللي مرفوع بالاس. وهنا عندي الاكسبونونسيال. اذا باش غنعوض داك الاكسبونونسيال غنعوضو باكسبونونسيال زائد واحد بريم، حيت ضربت على هذا وعوضتو بهذا اللي كيساوي في الاكسبونونسيال دو اكس زائد واحد الكل اس ناقص جوج. ها علاش لو سيور. كما قلت الهدف ديالي نوصل لهذه القضيه وفعلا راه وصلتها. اذا هذا العجب هذا شنو هو البريميتيف ديالو؟ البريميتيف ديالو هي هذه، كنزيدو الاس واحد وكنقسم على ان زائد واحد. شنو هو الاس؟ هو ناقص جوج. الا زدت لذاك الاس واحد شحال غتساوي؟ غتعطيك اكسبونونسيال زائد واحد اس ناقص واحد، حيت ناقص جوج زائد واحد هي ناقص واحد، وكنقسم على ناقص واحد. اوكي كنقسم على هذا نيت، هذاك الشيء اللي لقيت في الاس. صافي وغندير شي تعديلات قبل ما نبقى نعوض عافاكم. اذا غتعطيك هنا هذا ناقص هذا غيجي لهنا، وهذه راه يمكن لي ندير المقام، يعني غتعطيك واحد على اكسبونونسيال زائد واحد. غير قديت الحساب وصافي. دابا شنو غندير؟ غنحسب. غتعطيك جي ديال واحد ناقص جي ديال صفر. شحال كتساوي جي ديال واحد؟ كنعوضو لي زيكس بواحد، دونك غتساوي واحد على او زائد واحد ناقص ديال الخاصيه مع هاد ناقص هادي اللي عندي غتعطيك بلس الصوره ديال صفر غتعطيك او اس صفر هي واحد زائد واحد هي جوج، دونك ان دومي. صافي وانت جاوبتي بكل سهوله. اذا نتمنى تفهموا هذا المثال الثاني. دابا غنمسح الصبور باش نمشيو لي بروبريتي اخرين ونعاودو نتلاقاو. اذا غنمشيو لامثله اخرى. عندنا عاوتاني المثال ا والمثال بي. غنبداو بالمثال ا. اون بوز f de x كتساوي الالين دو x ديفيزي بار x. دونك بطبيعه الحال هذه متصله على المجال واحد او، حيت خارج دالتين متصلتين. صافي نتوما يمكن لكم تكتبوا هذه القضيه هذه، ولكن غالبا ملي كيطلب منك باش تحسب شي انتغرال بلا ما تذكر هذا الشيء ديال الاتصال، حيت هي اصلا كتكون متصله. كون ما كانتش متصله ما يمكنش تحسب داك الانتغرال. مزيان. اذا هنا اش من قاعده غنستعمل؟ غنعطيكم عاوتاني جوج قواعد ياك غنكتبهم هنا باش ديما نتفكروهم. القاعده الاولى اللي ديجا درناها في الامثله اللي قبل، عندك اي بريم على اي، البريميتيف ديالها هي الالين القيمه المطلقه ديال اي. اوكي ها القاعده الاولى. القاعده الثانيه اللي هي اي بريم فوا اي على بويسونس ان، البريميتيف ديالها هي u à la puissance n plus 1 divisé par n plus 1 plus c، بحيث c كتنتمي ل r. اذا هاد جوج قواعد ديما هما غنستعملهم في هاد الامثله اللي غندير. اوكي دابا هادي الا بغيت البريميتيف ديالها اش من قاعده في دوك الجوج غنستعمل هادي. هادي واخا بان لكم تما البسط والمقام، واش مفهوم؟ واخا بان لكم البسط والمقام، علاش بالضبط ما غنقدرش نستعمل هادي؟ حيت الا حسبت البريم ديال المقام غيعطيني واحد، ولكن انا الفوق عندي الالين دو اكس ما عنديش واحد. كون عندي تما واحد فعلا غنستعملها، ولكن ما عنديش واحد، عندي الالين دو اكس. اذا هاد القضيه هادي غنقادوها مزيان. عندنا سيدي داك لانتيغرال ا من واحد حتى لاو ديال اف دو اكس، واللي كيساوي لانتيغرال من واحد حتى لاو الالين دو اكس، وغنعدلها باش نخرج منها ديك القاعده اللي كتساوي لانتيغرال من واحد حتى لاو. شوفوا معايا كتساوي واحد على اكس نضربها في الالين، راه بحال الالين دو اكس على اكس بحال واحد على اكس في الالين، غير انا كتبت هذه الكتابه بطريقه اخرى. اذا هنا غنحسب البريم ديال الين دو اكس. شحال كيساوي البريم ديال الين دو اكس؟ الديريفي ديالها قلنا الالين بريم دو اكس شحال كتساوي؟ واحد على اكس. صافي هذه قاعده مشهوره في الرياضيات. وانا عندي هنا واحد على اكس، اذا غنبدل هاد واحد على اكس هادي ونحط بلاصتها هادي، غنحط بلاصتها هاديك. اذا غنبقى ندير تساوي مورا تساوي باش تكون عندي البلاصه وصافي. اذا كما قلت هاد واحد على اكس باش غنعوضوها الالين بريم دو اكس في الالين دو اكس دي دو اكس. مزيان. دابا بقات ليا البريميتيف اللي غندير هنا من واحد حتى ل كيفاش غندير هاد البريميتيف؟ u بريم فوا u اس ان، u بريم فوا u اس ان. ولكن شحال كتساوي هاد ان هادي؟ هاد الاس ما كيبانش ليا تما، ولكن هو في الحقيقه راه مخبي تما واحد غير ما كيبانش.
الا ما كيبانش لك الاس عرف واش الاس هو واحد. اذا شنو غندير؟ غنحيد البريم وغنزيد الاس واحد وغنقسم على داكشي اللي لقيت في الاس. ان هي واحد الا زدت ليها واحد هي جوج وغنقسم على جوج. اذا البريميتيف هي الالين اس 2 ديال اكس مقسوم على 2، اولا بطريقه اخرى نديروا الاقواس حيت الالين هو كلشي اللي مرفوع بالاس 2. يلا دابا غنحسب، غنجي لهنا نمسح دونك داك لانتيغرال ا كيساوي اف ديال او ناقص اف ديال واحد. اوكي غنحسبوا الصوره ديال او. فين غنحسب الصوره ديال او؟ غنبقى نعوض هنا لي زيكس، يعني حسبت اف ديال او ناقص اف ديال واحد. الالين ديال او شحال كتساوي؟ الالين ديال او قاعده هي واحد، واحد أس 2 هي نيت واحد على جوج، يعني اف ديال او هي واحد على جوج ناقص اف ديال واحد. الالين ديال واحد شحال كتساوي؟ هي زيرو، زيرو أس 2 هي زيرو، زيرو على جوج هي زيرو ناقص زيرو. اذا النتيجه الاخيره هي واحد على 2. نتمنى تفهموا هذا المثال هذا، حيت هذا المثال هذا كيتحط لينا بزاف في الامتحانات الوطنيه. غنمسح السبوره ونعاودو نتلاقاو. اذا غنمشيو للانتيغرال بي. اون بوز غنسميها جي دو اكس على جي دو اكس واللي كتساوي 1 ديفيزي باغ اكس فوا الين دو اكس. مزيان، هاد الداله هادي راه متصله على المجال او اولا جوج او، صافي ما غنلقاوش مشكل. دونك داك لانتيغرال بي اللي هو من جوج حتى لاو ديال جي دو اكس، حيت دابا داك التعبير سميناه جي دو اكس، واللي كيساوي من جوج حتى لاو ديال واحد على اكس الالين دو اكس دي دو اكس. دابا شنو خاصني باش نحسب هاد الانتيغرال؟ خاصني البريميتيف ديال هاد الجي. اوكي غنمشي لديك السبوره باش نحددوها ونحطها هنا باش ما نضيعش البلاصه تما. اوكي غنجي لهنا ندير اون جي دو اكس كتساوي واحد على اكس الين دو اكس. اذا شحال غيساوي هاد القشر هذا بطريقه اخرى؟ يمكن لي نكتبها بواحد الطريقه اخرى. شنو هي الطريقه الاخرى؟ هي واحد على اكس الكل الالين دو اكس. اوكي هادي راه هي نيت هادي. بحال مثلا الا عندك واحد على الكل على ا في سي راه كتساوي واحد على ا الكل على سي، يعني المقام كينزل عند المقام بحال كدير مقلوب. دابا هادي الا درت المقلوب راه غينزل المقام عند المقام ونرجع لهادي، يعني بحال الا ما درت والو. شحال كتساوي البريم ديال الالين؟ البريم ديال اللوغاريتم ديال المقام. اش من قاعده بعدا غنستعمل هادي. علاش؟ حيت عندي البسط المقام والمقام الاس ديالو واحد. واش مفهوم؟ ولكن خصني نتاكد واش نيت هادي ولا لا. يعني غناخذ هذا المقام نحسب ليه البريم. شحال كيساوي البريم ديال المقام؟ كيساوي نيت واحد على اكس. اذا داك واحد على اكس غنبدلو باش بالالين بريم دو اكس على الالين دو اكس. مزيان. اذا دابا شنو اللي وصلت ليه؟ وصلت لهاد القاعده هادي. اذا البريميتيف ديالها هي هادي. يلا غنكتبها في ديك المعقوفه. اذا كما قلت الالين ديال يو، الالين هو اللي كيلعب ليا الدور ديال هاد الداله يو، يعني غتكون عندك الالين القيمه المطلقه ديال الين دو اكس نورمال. كاين اللي غتجي غريبه. من بعد غنحسب الصوره ديال او ناقص الصوره ديال جوج، يعني كنعوضوا لي زيكس ب او وكنعوضوا عاوتاني لي زيكس بجوج. تخيلوا معايا الا حطيت بلاصه هاد اكس او شحال كتساوي الالين ديال او؟ كتساوي واحد، بمعنى غتبقى لك الالين ديال واحد القيمه المطلقه ديال واحد هي نيت واحد. اوكي الالين ديال واحد عاوتاني كتساوي زيرو. اذا الصوره ديال او كتساوي زيرو ناقص. دابا غنحسب الصوره ديال جوج، غنحط بلاصه اكس جوج، يعني غتعطينا الالين القيمه المطلقه ديال الين ديال 2. صافي هذا هو الجواب. الا بغيت نقاد الحساب غتعطيك هاد ناقص هادي يمكن لي نبدل داك الداخل، وهاد القيمه المطلقه بلا ما نديرها حيت الالين ديال جوج راه موجب. اذا غتعطينا الالين ديال واحد على الالين ديال 2. احدى القواعد ديال اللوغاريتم ملي كتكون عندك مثلا اللوغاريتم ديال اكس
راه ناقص اللوغاريتم ديال اكس كتساوي اللوغاريتم ديال 1 على اكس، يعني ديك ناقص كتبدل ليا اولا كتشونجي ليا سميتو، يعني كدير المقلوب. اوكي، اذا هذه هي الطريقه ديال الاجابه على هاد الانتيغرال هذا. انا مسح صبورة ونعاودو نتلاقاو. انتيغرال. اذا قبل ما نمشيو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا مرة أخرى في الجزء الثاني من درس كالكول دانتيغرال. إذا قبل ما نمشي لي بروبريتي غنعطيكم واحد المورك باللي كنت ديجا شرحتهم، يعني الا ما شفتيهمش ضروري واجباري والزامي باش تشافوا. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة